الطالب مصطفى البوبال من مدرسة المتميزون الحديثة سألقي قصيدة بعنوان تقدموا للشاعر الفلسطيني سميح القاسم. تقدموا تقدموا، كل سماء فوقكم جهنم وكل أرض تحتكم جهنم. تقدموا تقدموا، يموت منا الطفل والشيخ ولا يستسلم، وتسقط الأم على أبنائها القتلى ولا تستسلم. تقدموا بناقلات جندكم وراجمات حفظكم، وهددوا وشردوا ويتموا وهدموا، لن تسقط أعماقنا، لن تهزم أشواقنا، نحن القضاء المبرم. تقدموا تقدموا.